السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته، متابعي قناة نوال تي في شانيل. نتمنى يلقاكم هذا الفيديو في احسن الاحوال ان شاء الله. اليوم ان شاء الله نقترح عليكم وصفة ديال الرفيسة او التريد. كنعرفوا في هذا الوقت الحال بارد، كيف ما كنقولوا الرفيسة هي دوا البرد، غنقترحها عليكم. وهذه الوصفة ديال اليوم نحاول نطبق فيها كاع الاسرار اللي شفت مع المحترفات ديال الرفيسة. نتمنى تعجبكم الوصفه. بقاو معايا باش تعرفوا على المقادير وطريقه التحضير وفرجه ممتعه. بسم الله على بركه الله. اول حاجه غنشرملوها الدجاجه ونخليوها ترقد. الا كان عندكم الوقت ديروها ليله كامله او على الاقل ساعتين ولا 3 سوايع باش نشرملوها الدجاجه. عندي معلقه المساخن، عندي هنا بسيبيسه تقريبا معلقه صغيره ديال قعقله او حبه الهيل، عندي هنايا 7 الفصوص حتى 8 الفصوص ديال الثوم، عندي زعفران شعره اللي مرطب في الماء الساخن، عندي معلقه مع مراش ديال الخرقوم او الكركم، نص معلقه ديال الابزار، معلقه كبيره عامره ديال القزبور يابس. الا استعملنا كنعرفوا القزبور يابس واخا نكثروا منه كيلذذ لينا اي وصفه درناها فيها، على عكس التوابل الاخرى. مثلا البزار ما خصناش نكثروا منه. عندي معلقه ديال سكنجبير، كنعرفوا الدجاج كيبغي سكنجبير. الملح على حسب الذوق. من المره الاولى كنملح الدجاج مزيان بلا ما نبقى حتى نذوق ونوليو نزيدو مع المرقه، داكشي كيبسلها باش يجينا بنين. من الاول غنضيف واحد شويه ديال الماء وغنخلط. هاد الزيت ما كنديروش دابا حتى كنبغيو نطيبو عاد كنديرو الزيت. واحد المحترفه ديال الرفيسه كانت زارتها الاخت مريم بركات، كدير واحد الطريقه من غير اللي كنديرو حنا. هاد الشرموله كلها كديرها في الماء وكتعوم هاد الدجاج، كتخليه فاش كتخلط الشرموله في الماء مزيان، ما كتير اكثر من هكا، كدير فيه الدجاج وكتعومو مزيان وكتخليه يبات فيه ليله كامله. حتى هذيك الطريقه بصراحه رائعه، ولكن اللي عنده الوقت، انا دابا ما خليتهاش تبات ليله كامله. لبس الدجاجه مزيان. كاين كيستعمل الدجاج بلدي. هاد الدجاجه من وزن 2 كيلو ونص تقريبا. ثقبتها كيف ما كتشوفوا. نحاول ندخل هاد العطريه. هذا الفرق ما بين هذيك الطريقه ديال الماء، ما محتاجش تثقب ولا تحاول تدخل العطريه في اللحم، حيت الماء كيتنكه مزيان بهذيك العطريه وكتدخل في اللحم، خاصه حيت كتبات فيه ليله كامله. جربوها. نفس هاد التوابل تخلطوهم مع الماء تقريبا يطرد الماء، والماء قياس الماء اللي غتمرقوا به. كنحاول ندخل هاد العطريه ما بين الجلده واللحم. وممكن ايضا اللي ما عندوش زعفران شعره يستعمل ضامة البنة الزعفران، وكاينه اللي كيستعمل ضامة البنة الزعفران وكيستعمل الزعفران شعره وكيزيد معاه ضامة البنة. نغطي الدجاجه ونخليها على الاقل ساعتين، حيت انا كيقلت لكم ما خليتش ليها الوقت، نطيبها في نهارها محتاجه بها. غادي ندوز باش نحضر معكم العجينه اللي كنحتاج ليها. هنا الملح على حسب الذوق، ملعقه يا اما ديروا المساخن او ديروا راس الحانوت، انا درت ديال المساخن. ملعقه كبيره مع مراش، شويه قبصه ديال الخميره، وغادي نزيد واحد المكون اللي كندير انا اللي هو الزعتر. كتشوف عارفيني انا عاشقه شي حاجه سميتها الزعتر. باش يجينا هاد التريد شويه صحي غندير شويه باش ما يغلبش المذاق ديال الزعتر. عندي هنا الزعفران شعره اللي رطبته في الماء باش ما ناكلوش العجينه. الملوي يجينا صحي ويجينا منسم بالعطريه ديال التريد. وغندير 2 زلايف ديال فرينه. جربوها بالنسبه لهاد المخبوزات بحال البطبوط الملوي، كتجي رائعه، احسن من الفور، احسن من ان نستعملوا الفور بوحديته. 2 زلايف، كل واحد يدير على حسب اللي عنده. وغادي ندير زلافه، درت 2 زلايف ديال الفرينه، غندير زلافه وحده ديال الفورس، وغندير نص زلافه ديال الدقيق القمح الكامل بالنخاله ديالو، نص زلافه. انا كندير عيني ميزاني، حتى نعطيكم
العبار، كاس ديال السميد او الفينو او دقيق الفينو. وغندي هاد المكونات تعجن في العجانه. الا كنتو تعجنوها بيديكم خصكم تدلكوها مزيان، خصها تدليك. هاد الملوي ديال الرفيسه خصو يتدلك مزيان. غنغديها تعجن ونخليها ترتاح 4 ساعات. بسم الله على بركه الله. من بعد ما خليت الدجاجه تشربت هذيك العطريه، خليتها تقريبا 2.5 ساعات، غندوز هنا عندي في طنجره او في كوكوط او في اللي بغيتو. انا عندي الطنجره، درت فيها فرشت شويه البصله وغندير فيها الدجاجه ونحطها على صدرها. غادا ندير تقريبا استعملت كيلو ونص ديال البصله، ما بين البصله هذه اللي مشلضه هلالات والبصله اللي غندير شويه مع التفايه. كنعرفوا الرفيسه البلديه ما كيديروش فيها البصله معسله، ولكن كنحاولوا في اي وصفه حضرناها نرضيو جميع الاذواق. وليداتي كتعجبهم البصله معسله باش نشجعهم ياكلوها. كندير لهم هاد التفايه معاها كيلو ونص كي قلت لكم، ما بين هاد البصله هلالات والبصله اللي غادي ندير مع نصب مع الدجاج والبصله التفايه. والبصله اللي هنا عندي تقريبا 5 الحبات متوسطين ديال البصله، شلطتهم رقاق بحال البصله المحكوكه. كتجي كتلذذ هاد الرفيسه. واحد بزاف المحترفات قالوها، انا ما كنتش كنديرها من قبل، وفاش جربتها فرق شاسع. كتختر المرقه وكتلذذها بواحد الدرجه ما تصوروهاش. غنشد كميه من البصله، ماشي هاد البصله اللي طحنت كامله او محكوكه، غنستعملها مع المرقه. غنعصر واحد الكميه من الماء حيت محتاجاها ما يكونش فيها الماء، تقريبا زلافه متوسطه ديال البصله محكوكه غنعصرها من الماء او مشلضه رقيقه. وغادا ندير هاد البصله المحكوكه مع هاد الدجاج. كاينه اللي كيزيد العطريه مع الدجاج، انا ما غنزيدهاش حيت هذيك العطريه اللي درت كافيه. غنشلل هاد لو بول العطريه اللي بقات فيه. ممكن تضيفوا حتى قبطه القزبور ومعدنوس او القزبور بوحديتو. انا مستعمله القزبور، كيغنيني على انني نستعمل قبضه القزبور. نستعملها بزيت كي شفتوا معايا معلقه كبيره. هنا عندي الحلبه اللي نقيتها 2 معالق كبار تقريبا، رطبتها في المطايب. غنضيفها حتى هي بالماء ديالها. غنضيف تقريبا ثلث ديال الكاس ديال زيت الزيتون. ممكن تستعملوا الخليط ديال زيت الزيتون وزيت المائده، انا فضلت نستعمل زيت الزيتون هو اللي كنستعمل. غندير كره ديال الثومه على هذا الشكل. كاينه اللي كيبغيها ياكلها مع الرفيسه، انا غنديرها غطلق الناس. وغادي نشلل هاد لو بول وغنضيف هاد المريقه على هاد الشيء وغنردها طيب على عافيه مهيله. يطيب ليا الدجاج غنحيدو. غندير العدس اللي راه عندي حتى هو مرطب، غندير تقريبا نص كيلو ديال العدس. الطريقه كياكلوا بها الوليدات العدس، ماشي دائما منصوب ما كيبغيوش، يا اما شلاضه ولا فرفيسه كياكلوه كيجيهم لذيذ. كي قلت لكم غيطيب الدجاجه غنحيدها غندخلها نخليها في الفرن حتى نبغي نقدمها، وغنشعل عليها الفرن غير تحمر شويه. وغنضيف العدس يطيب في هذه المريقه ديال الدجاج. كاينه اللي العدس يسلقوا ابار حتى ينشف من الماء ديالو، كيهز المريقه ديال الدجاج وكيضيفها ليه. انا كيعجبني يطيب مع المرقه، في المرقه ديال الدجاج مع البصله وكل شيء. وكاينه مثلا غتقدروها الضياف ولا بغيتوا المرقه ما تجيكمش كحله، هذا كديروا الطريقه اللي قلت لكم. كطيبوا العدس، لا العدس ولا الحلبه كل واحد كطيبوه ابار. وفاش يطيب العدس غادي نطفي عليها. من بعد ما درت الطنجره عفوا الدجاجه في الطنجره رديت عليها طيب كيف ما قلت لكم. كنبقى نحركها مره وقلبتها شويه وبحق خليتها على الصدر ديالها باش طيب لنا دغيا. كندخل فيها الموز كيدخل بسهوله. دابا كنحيدها غنديرها في الطاوه وندخلها للفرن حتى نبغي نقدمها شي 4 ساعات قبل، وغنشعل عليها تحمر ليا ديك 4 ساعات وتزيد يدخلها الطياب مزيان. وغادا ندير دابا من بعد ما نحيدها غادا ندير العدس يطيب. من بعد ما زولت الدجاجه كيف ما كتشوفوا شويه واحد شويه من هاد البصله مقدار تقريبا كاس غادا نحيدو. غادا نديرو مع هاد البصله اللي عسلتها مع الزبيب باش تعطيها النكهه. تزيدها مذاق من غير التعسيله اللي بنسمع بالقرفه. وهذا غنعسل هاد البصله حتى هي اللي طايبه في المرقه ديال الدجاج، واخا معاها الحلبه ومعاها غتجي لذيذه. جربوها اكيد ان شاء الله غادي تعجبكم. وغادا نضيف
هنا كيف ما كتشوفوا معايا غنضيف العدس مرطب، عندي شي تقريبا 3 سوايع دابا هو مرطب، وغنغطي عليه يطيب في هاد المريقه ديال الدجاج. كيف ما سبق وقلت لكم ممكن تسلقوه بوحديتو حتى يطيب وتضيفوا عليه المرقه ديال الدجاج. من بعد ما ارتاحت العجينه خليتها ارتاح تقريبا ربع ساعه اي 15 دقيقه. قسمت الكميه اللي عندي على جوج. شفتوا انا ما عنديش كميه كثيره، وهكا كنخدمها بواحد الطريقه باش تجيني ساهله. الطريقه اللي شفتها من الاخوات اللي كتمشي كتزورهم الاخت مريم بركات الله يجازيها بخير، اسم على مسمى. غنخلي هادو يرتاحوا من بعد ما قسمتهم شي 5 دقائق وندوز باش نوريكم الطريقه اللي غنحضرهم بها. من بعد ما خليت العجينه ارتاحت شويه غنبدا نطلقها كبيره، ماشي تكون رقيقه حيت مازال غادا نعاود نطلق كل كره بوحديتها او كل دائره بوحديتها. الا عندكم اتساع واستعملتوا خدمتوا نفس الكميه اللي درت انا ديال الطحين، ممكن تلقوها تلقوها بلا ما تقسموها على كرتين، تلقوها مره واحده الا عندكم ليسباس فين ديروها. وغناخذ كاس كيف قلت لكم، هذه شفتها عند قناه ديال الاخت مريم بركات من واحد الاخوات ذكاليات ما عقلتش على الاسم ديالهم. بغيتو ديروهم كبارين تستعملوا كاس كبر من هذا. غنستمر بحال هكا حتى نطبع هاد العجينه اللي عندي كامله. وهاد العجينه اللي بقات كنعاود نجمعها باش نشكل منها مليويات اخرين. غندوز ندير الكره الثانيه وغنبقى بحال هكا تنشكلهم تنطبعهم كاملين. دابا غندوز نطيب هاد الملوي ديالي. عندي هنا ديك البصله غنحتاجها في هاد المرحله اللي وريتكم محكوكه. غنضيف عليها 2 معالق تقريبا ديال زيت الزيتون وواحد الرشه ديال الزعتر. هادشي كله كنديرو باش تجينا الرفيسه ديالنا منسمه ومقومه وفي نفس الوقت صحيه. ونبدا نطلق الملوي ديالي بسم الله على هذا الشكل بحال هكا. نحاولوا نرقوها، ما كيعجبنيش رقيق بزاف حيت الا رققناه اكثر من القياس غادي يتقرمل وغيولي كيتفرتس بزاف. انا كيعجبني يبقى شاد راسو. المقله عندي درتها تسخن، درت فيها رشه ديال الزيت. كنحاولوا ما كتروش الزيت باش ما تجيناش مدسمه، غير تنشف بحال كيف ما كتشوفوا. نرش عليها رشه ديال الزيت خفيفه غير نبسها بحال هكا ونقلبها ما نخليوهاش تتحمر. في هذه المرحله من بعد ما قلبتها كنجيب ديك البصله ديالي كنفرقها على الوجه ديال هاد الرغيفه وهاد العجينه. العافيه تكون متوسطه ما تكونش مجهده. وغنقرص في هاد الاثناء غنقرص وحده اخرى باش نديرها فوق منها. غنرش رشه خفيفه ديال الزيت باش يجيوني مفروقين. وغندير ورقه اخرى ومعليش والخط تقطع في الاخر غادي نقطع كلشي غيتقطع لينا غتكون اللي تحت طابق. وغنقلب وغندهن عاوتاني غندير رشه خفيفه ديال البصله وغنورق وحده اخرى. غنرش رشه ديال الزيت. شفتوا معايا دابا البصله غطيب مع هاد الملوي حتى هي داكشي علاش قلنا تكون رقيقه باش يدخلها الطياب مزيان. وهو الملوي كيطيب وحتى البصله كطيب وكيتنكه علينا الملوي. العجينه ديال البصله ما نقول لكمش على ريحه طالعه زيت الزيتون والزعتر والعجينه اصلا عندنا منسمه كي شفتوا معايا بمساخن توابل مساخن والزعفران شعره. وغنقلب نبقى نخلي الملوي ديالي يتحمر شويه. انا كيعجبنيش يكون ديال مره. وغنرش عاوتاني ندير واحد شويه د البصله نفرقها وغنبقى بحال هكا تنسالي الكميه اللي عندي كامل حتى يعمر ليا الطرح. تقريبا كتكون فيه شي 20 تقريبا دائره ديال الملوي. شفتوا معايا الكميه اللي بقات ليا من بعد ما قطعت هذوك قطعتين بالكاس. الكميه اللي بقات بيد على بيد ما ارتاحت درتها ملوي عادي بحال هكا. شفتوا حتى هو كيجي مورق، حتى هو كنديرو كنخدم به للرفيسه. غندير هذوك الوريقات ديال الملوي ديال الرفيسه حتى هادو غنقطعهم نشوف على حساب اللي غيكفاني انا باش نوريكم ان هاد العجينه ممكن نديرو بها الملوي. ممكن نديرو هذوك الوراق على شكل طرح كيف ما وريتكم، او نديرو هاد الملوي العادي وحتى هو نقطعوه نفرقوا ليه الوريقات ديالو ونقطعوه. بسم الله. من بعد ما فاش قطعناه عطيت للدراري بيس جالسين عطله
هما اللي قطعوه، وريتهم كيفاش يديروه قطعوه. كي قلت لكم كنقول لكم دائما حاولوا ما امكن وليداتنا ندخلوهم معنا الكوزينه. ندير التفريشه الاولى ونسقي شويه، عاد ندير التفريشه الثانيه. ممكن تفوروه او ديروه في الفران يسخن، انا كيعجبني نفوروه كيجي رطب. نسقي هاد الطبقه الاولى باش يجي كلشي واصله المرقه. جربوا هاد الطريقه، كنحاول نوزع تجيني المرويضه رفيسه موزع في العصير كامل. ممكن تقدموا حتى في القصريه الا بغيتو. التزيين والتقديم وكلشي كيبقى على حساب الذوق ديال الانسان وعلى حساب الموجود عنده في الدار. غنسقي المره الثانيه الطبقه اللي من الفوق. كي شفتوا معايا ما نقطعش بالمقص، هذه رفيسه بلديه يلاه زايده فيها غير تفايه حيت الوليدات كتعجبهم. كي قلت لكم اي طبق كنحاولوا نرضيو فيه جميع الاذواق، كتجي المنظر ديالها مختلف. ودابا بسم الله غنفرش العدس على هذا الشكل الدجاجه. غنحط الدجاجه ديالي من بعد ما كي قلت لكم دخلتها تحمرت في الفرن. شفتوا معايا نحطها على ظهرها وغندير شويه من هاد العدس على هاد الوجه ديالها على الصدر ديالها، وغندير واحد العش ديال البيض ديال السمان، وغنزين بهاد الاعواد فيهم البيض ديال السمان والشريحه معسله. وغندير هاد التفايه اللي عسلتها غنحاول نقسمها على 3. كي شفتوا معايا درتها على شكل مثلث. التفايه حطيتها هنا وغنعاود نحطها هنا، كتجي لذيذه ومعلكه. جربوها بالطريقه اللي قلت لكم، تعسلوا البصله بوحديتها حتى تعسل وتهبط، وتزيدوا عليها من قبل ما تضيفوا العدس كتهزوا شويه من ديك البصله اللي طايبه في القامه ديال الدجاج. واخا فيها الحلبه انا بالعاني كنديرها حيت وليداتي ما كيبغيوش الحلبه وكتعجبهم التفايه، كنخلطها ليهم ما كيحسوش بها. كتعرفوا القرفه اللي كتكون مع التفايه غتغطي على المذاق ديال على النسمه ديال الحلبه، وكنعرفوا الفوائد ديالها وعلاش لا ما نخليوهمش يستافدوا منها. نديروا معاهم الحيله وغنزين غنزين باللوز مقلي بحال هكا نحطو فوق من هاد التفايه. وليت ضفت العدس هنايا. كتعرفوا حتى كتكونوا كتزينوا عاد كيبقى يبان لكم شي بلانيز. هذه الشريحه راها معسله، ديك التعسيله ديالها كتخلي الشريحه تلصق فيها. كندير التمره معمره باللوز، لوز مقلي اللي استعملت ليه مع شريحه على هذا الشكل كيف ما كتشوفوا. وهذه هي الرفيسه اللي حضرت معكم اليوم، قدمتها على هذا الشكل كيف ما كتشوفوا. كيف ما تابعتوا معايا كيفاش زينتها، تزيين بسيط. نتمنى يروقكم، نتمنى نتوما تجربوا هذه الافكار اللي جربت حتى انا من عند الاخوات. الله يجازيهم بخير وتكون لهم ان شاء الله في ميزان حسناتهم. نتمنى تعجبكم وتجربوها خاصه في هذا البرد. هي اللي كتنفع، نديرها حتى مره في الشهر او 2 المرات ما كتطلعش في الراس. نتمنى تجربوها، وصفه مغربيه تقليديه 100%. تجمعوا عليها الحباب وتحضروها لضيافكم وتحضروها لعائلاتكم. نتمنى تجربوها بالطريقه اللي اقترحت عليكم اليوم. جمعت مجموعه من الاسرار ومن النصائح اللي عطاوها المحترفات ديال الطبخ. نتمنى تشاركوها معايا وما تنسونيش بالدعاء والتعاليق ديالكم اللي كيفرحوني. والى فيديو مقبل ان شاء الله. استودعكم الله الذي لا تضيع ودائعه.